Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. اما خيتي، اليوم في هذا الفيديو راهي غير الفرنسي خباطي، الله يجعل الخير. المهم عميراتي، جبت لكم اليوم قناع الودعه وجبت لكم تانيك استعمالات تاع l'huile de rose اللي هو زيت الورد، تاني كيفاش نستعملو. كيما عندنا ضيف شرف اللي هو زوج اخت زوجي اللي راح يدير كورابيا، اللي هي كما حنا نقولوا غريبيه spéciale تاعهم، وراح يكون فيها ضحك وقصره وغنى bien sûr. والفرنسي تاعي الله الله، انايا وراجل اختو، parce que راجل اختو خدم في الكوت ديفوار، eh ben شوية هكا يسبيكي شوية فرنسي، وانا تلفت لي، ما حكمت لا فرنسي لا عربية لا تركيه، ما خيتي سكتو. المهم تبعوا la vidéo حتى الاخر البنات وان شاء الله يعجبكم. واللي مازال ما دار abonné يشرفنا بال abonné تاعو ويفعل الجرس باش يلحقكم كل جديد. باي باي. Voilà، نقرا لكم هنايا واش قناع غسول الودعه، قناع الجمال والنضاره من اجل بشره صحية اكثر نعومه، اكثر نصاعه وبياض ونضاره، ضد النقاط السوداء، ضد النقاط الدسمه، ضد التجاعيد، ضد اثار حب الشباب واثار الحروق. Bien bien، هادو كاع يديرهم، الحمد لله هادو كاع ديرهم، ما زيد كاع نشري les crèmes، ما زيد كاع نخلط الوصفات. دوك غير نتا يا خويا. قالك لي هذا القناع مفعول جيد بل ممتاز على البشرة الدهنية التي تعاني حب الشباب، وعلى البثور والنقاط السوداء وأثر حب الشباب والبقع البنية والنمش وقناع الحمل والتجاعيد السطحية والعميقة. مخيتي، لوريال يغلق، شكون تاني، فيشي يغلق، كاع les marques نيفيا كاع يغلقوا. دوكا c'est bon، الودعة خلاص، c'est bon. En tout cas نسيو هذا. المكونات هي كاولين، ودعه وليمون، ما تحتاج تسمع حاجة ما في بان لي naturel، ما فيهش حفصة grave. L'essentiel دوك نسيو مع بعض، تجي هكذا شكيوره. En tout cas انني جبت معايا الودعه حب ومن بعد باش نسيوها، باش حتى نهرسها باش نسيوها. دوكا نفتحو نسيو مع بعض. هنايا ما في حتى ريحه. Voilà، انا قلت هي تقدري تواسيه بالماء، جوغ تشمخيه بالماء، تقدري ديري بماء الورد، نديرو بالماء الورد خير. ماء الورد شقه هكا وجهنا ينور ويورد. Voilà، voilà هكذا تولي القوام تاعو، ما ديروه جاري ما نديروهش يابس. دوك نابليكيوه مع بعض ونشوفو. تشوفوه بدا ينشف هكا، بدا ينشف. Eh ben نخلوه حتى كامل ينشف ومن بعد نجو نغسلوه مع بعض. Voilà، كيما راكم تشوفوه هنا خليته حتى نشف كامل. دوكا نروحو نغسلوه بماء دافي شوية ومن بعد نعاودو بالماء بارد. Voilà، top، déjà يتبان la différence. تبان la différence قبل ما ندير وكي درت. Bien عجبني. Voilà، دوك نوريكم astuce واحدة اخرى. بعد ما ديري les masques ولا ديري n'importe ولا ما ديري والو، بعد ما تغسلي غير وجهك، نوريكم astuce تاع l'huile de rose، زيت الورد. زيت الورد مليح بزاف للبشره ويغذي بزاف البشره. Voilà، زيت الورد مليح بزاف قلت لكم البشره. بعد n'importe quel masque ديروه ولا غير تغسلوا وجهكم بالصابون برك، تحكموا هكا coton disque ولا في يدكم ولا وديروه كامل على وجهكم كما la crème hydratante ولا crème de soir ولا عفسه هكذا. L'essentiel ما تخرجوش به، يندار في الليل، عنده بزاف فوائد la peau تاعنا. Voilà هكذا وترقدي به normal. صباح تغسلي، déjà ريحته شابه، ماشي زعما هذيك اللي déranger ك ولا في الليل et tout. Les lèvres هكذا وندير on sait jamais، مع دوك رانا داخلين في الشتا et tout الشقاق et tout، حتى les lèvres تقدري ديريه. Voilà هكذا انني جربت هذا الغسول ولا القناع تاع الودعه، bien مليح عجبني. Déjà الودعه généralement parfaite، حاجة بزاف هايلة. بقى لي برك ان شاء الله في فيديو اخر ندير لكم تاع الودعه pardon naturelle، يعني وحدها بعد ما نهرسها نرجع لها بودره كيما هكذاك، ما نخلطها بوالو، ce qui fait تكون naturelle. انا ندير لها des astuces هكذا ندير معاها ونزيدو ن appliquer وهم، وان شاء الله يكون عجبكم. Voilà وان شاء الله تجربوه وخلوا لي في les commentaires اذا جربتوه وعجبكم، خلوا لي في les commentaires. بهادر tatlı yapıyor. Mahlepli tuzlu kurabiye. Mahlepli tuzlu kurabiye. Mahlepli اسمها tuzlu kurabiye، يعني غريبيه مالحة. هنا حيدير double تاع ال quantité. Oui. Séparation. Séparation jaune d'œuf et blanc d'œuf. Yeah. Monsieur Bahader يهدر شوية le français parce que خدم في ال Côte d'Ivoire. Un peu, un peu. Un peu. Ah. Sadece yeşil. Bunun üstüne kullanacağız. Bunun içine. ها d'accord. تمام. هنا نحطو زوج صفار بيض. Şimdi burada iki yeşil yumurta değil mi? Yumurta sarısı. Sarısı. Evet. Yeşil yumurta. Ay, sarı. Jaune d'œuf. 250. 250 tereyağı. Aha. 250 gram margarin. Complet. Complet. D'accord. Yeşil yumurta. Yeşil yumurta. Bu yeni. Yeni çıktı evet. Yumurta bozulunca yeşil oluyor. Bir ölçü için bir iki çay bardağı. D'accord. حنا هنا حن doubler و ال quantité، نديرو زوج كيسان تاع لاتاي زيت. İki bardak. Ayçiçek yağı. Ayçiçeği. Sen nerede var? Deux verres. Deux verres de thé. Deux verres de thé. Huile. L'huile. Un paquet margarine. 250 grammes margarine. 250 grammes margarine. Deux verres de thé, huile. 4 cuillères. 4 cuillères à soupe. À soupe. Sucre glace. Sucre glace. Sucre glace. اها. 4 مغارف كبار تاع sucre glace. 3. 3. فول ديال يعني. بس ماشي معمرين بزاف. D'accord. 4. دوكا نزيدو le sel. Cachet. مغرفه صغيرة تاع الملح. Ciddi misin? Gerçekten manyak yani. Okay. محلبي. Tatlı kaşık. ونزيدو هذا محلب، هما des épices مخلطين واسمهم محلب هكذا. Kaç kaşık؟ 2 tatlı kaşığı. ها زوج 2 مغارف tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı mahlep. محلب. زوج مغارف صغار ملح، زوج مغارف صغار هذا محلب. Voilà. 2 paquets. 2 paquets la levure. Doublé. 2 paquets la levure puisque دوبلينا ال quantité، ما درناش كيله وحده، درنا زوج كيلات. Voilà انجي سوبيا ديمات. Şimdi kontrol edelim. Yumurta koyduk, tuz koyduk, mahlep koyduk. Koyduk. Demek susam Susam burada. hazır. En son bir şey üstüne şey yapacağız. السمسم شو نقولوا السان، نسيت Aldığı kadar اسمه un يا şimdi, o ربي. kadar. Susam Yumuşak bir نسيته. şey yapacağız. هذا يا ناس فكروني الجلجلان. الجلجلان kaç susam kaç kaşık؟ Üstüne batıracağız sadece. ها tamam İki kaşık tamam. kadar. İki kaşık. ايه. Dök. اها زوج مغارف كبار تاع الجلجلان باش نحطو فوقهم نزينو بيهم برك. و la farine نطمو بيها la pâte حتى تولي لنا طرية. Voilà. Miktarı belli değil. ما عندوش مقدار قال لكم تاع la farine حتى توليكم la pâte yumuşak، يعني طرية برك كيما تاع les sablés. Kurabiye gibi değil mi? Kurabiye Aha, zaten. evet. Kızım. واحد يحلب واحد يشد المحلب. Üç kişi. Trois personnes. Trois personnes pour préparer Dur dökülecek bak. Le gâteau هذا. Koy daha koy. Bir de su biraz daha. Ali Baba en 40 Voleur. Valeur. Evet. Bak ince su. Kıvama bak. Kıvama. Kıvam. ها anladım. Okey. ديروا des boules نحطوهم في ال blanc d'œuf. Sar, sar, Tek sarı sen tek Sarsan, sarsan. Sordum sual ettim kimin Yarısan, yarısan. oy. Sordum sual İnce su, sen de bana ettim yardım et. kimin yarısan, yarısan oy. Bravo abla. Etek sarı Sen etek etekten sarı sarı sarısan, etek sarı sen etekten sarı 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 sarı. Sordum sual ettim kimin yarısan, yarısan. Sordum sual ettim kimin yarısan, yarısan. Bravo abla bravo. Yeni kayıt yapmıştık ha, onu sonra izletelim. Bir türkü. Sarsan. Voilà. هكذا فرن kaç derece؟ 150. 150 150 150 درجة. Voilà. Şimdi tadını anlayacak zaman mahallede bulmuştum. Bravo monsieur Bader, bravo. علينا Bon صعب. appétit. Merci. دوكا كيما راكم شفتوا وجدت الكرابيه تاعنا جات vraiment هايلة، ان شاء الله تجربوها. دوكا اليكس تحوس على الزنق. Alexa, شوفي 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 افتح الباب. Alexa, dışarıda çıkmak istiyorsun. Hadi bakalım aç aç kapıyı. Aç Alex, aç kapıyı. Dur. Aç aç kapıyı Alex. Aç. Meow. Meow. Aferin oğlum benim. Aferin. Gel gel gel. ومحلب هو اسم البهارات اللي حطيناهم في الكرابيه هكذا باش تعرفوهم. حقنا la fin تاع الفيديو، ما عليا غير نقول لكم بقاو على خير، وان شاء الله ينال اعجابكم. الى الملتقى.